هاد الوصفة كل ما نديرها تخلص في دقيقتها، بلا دجاج وبلا لحم، وتجيكم بزاف بنينه. ارواحوا معايا نديروها كيف كيف غير في نص ساعة وانتم وجدتوها بلا تكسار الراس. تبعوا معايا. الحاجة الاولى، في المقله نحط شوية زيت ونجيب البصل ديالي كنت قطعته لشرائح ونحطه يتقلى على نار متوسطه، نخليه يتقلى مليح حتى يتكرمل. وكنت سبقت وين شويت الطوماطيش مع حبيبه فلفل احمر، تقدروا تستعملوا الفلفل الاخضر، نقشرهم ونقطعهم بهذه الطريقة ونزيدهم للبصل ديالي بعد ما تكرمل مع مغرفه طوماطيش concentrée، ملح، فلفل الكحل. نخلطهم مليح ونخليها تكتك على خاطرها على نار قليله. ونزيد نجيب حبيبات بطاطا، نقشرهم ونقطعهم مكعبات صغار بهذه الطريقة ونروح نقليهم في زيت سخونة. وغير طيب la sauce نزيد عليها البطاطا المقليه، نغطيها ونخليها تتشرب واحد ل5 دقائق. ونزيد نجيب زوج بايط thon tomate من عند سيدي احمد اللي راح يزيد لها بنه على بنه ويمد لها ذوق خاص للتشكشوكه ديالنا. وحبيت نزيد لها شوية fromage blanc من الفوق، تقدروا تستغناو عليه. ونعقدها بزوج حبات بيض مع شوية كريمة سائلة والملح، نزيد لها شوية fromage râpé من الفوق، نغطيها ونخلي يذوب كامل هذاك ال fromage. وكلمسه اخيرة رشه معدنوس. وباش تعرفوا بنتها لازم عليكم تجربوها. شهية طيبة والسلام عليكم.